मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरान करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। लिहाजा मैं दावत देता हूँ हमारे इस मजलिस के पहले ऑफ़र अव्वल के मुसाहिम नंबर 3 नज़ीर मानेगांव मुतालिम दर्जा अरबी चहारुम को मौसूफ़ आएँ और अपनी मुतय्यना रिवायत में क़िराअत पेश करें। अना अक़रअ बिरिवायत अबिल हारिस अनिल इमाम अली अल किसाई मिन तरीक़ अबी अब्दिल्लाह मुहम्मद बिन यहया अल बगदादी मिन किताब अश-शातिबिय्या। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द कररमना बनी आदम वहमलनाहुम फिल बर्रि वल बहरि वरज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात। ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ما شاء الله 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 ما شاء الله. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ما شاء الله. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ما شاء الله زين. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. اللهم اجعلنا من الذين يؤتى الكتاب بيمينه. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. سبحان الله. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره. زينت القرآن بصوتك. لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. ما شاء الله ما أحسن قراءة. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. طوبى لك حين تلاوة القرآن. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله زينت القرآن بصوتك. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. وأخرجني مخرج صدق واجعل لي
سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما شاء الله زينت. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونئ بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل تغلي في البطون كغلء الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق أنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفز وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على عبد الباقي بن الحسن وقرأ على زيد بن علي وقرأ على البطي وقرأ على أبي عبد الله محمد بن يحيى البغدادي وقرأ على أبي الحارث وقرأ على الكسائي رحمهم الله تعالى.